السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الشريط سأتطرق إلى هاد la fonction de recherche V ديال l'Excel. Alors la recherche V ou la fonction de recherche V permet de rechercher des éléments dans un tableau ou une plage par ligne. يعني هنا تدار la recherche par ligne. كاين واحد la recherche أخرى سميتها recherche horizontale اللي تدير la recherche dans une plage par colonne. ولكن هذه هي la recherche هي اللي كتستعمل بزاف recherche V. la syntaxe ديالها كما كتشوفوا عندها 4 arguments: valeur, plage, numéro de colonne, correspondance. Alors, la valeur, c'est la valeur qui entraîne la recherche. Et on ne va pas chercher la valeur, mais on utilise la valeur pour chercher une valeur située dans la colonne numéro de colonne, contenue dans la plage. Alors, donc la valeur qui entraîne la recherche. La plage, c'est la plage de cellules où Excel recherche les valeurs. Numéro de colonne, c'est quoi? C'est le numéro de la colonne de la plage où Excel doit trouver la valeur cherchée. Alors, بالنسبة la correspondance, c'est quoi? C'est هذه كنستعملوها باش كنقولوا للإكسل أننا بغينا لا recherche تكون exact، يعني بغينا la valeur exacte، ولا بغينا une valeur approximative. إلا بغينا une valeur exacte كنكتبوا 0 أو لا faux. إلا بغينا une valeur approximative كنديروا 1 أو لا vrai. Alors, le tableau il illustre un petit peu un exemple de la fonction recherche V. Dans cette feuille de calcul, par exemple, nous avons deux tableaux. Un tableau des tarifs, la référence, fruit, couleur, prix. Et voilà un tableau récapitulatif. اللي بغينا مثلا نستعملوه بحال مثلا الا بغينا نصاوبوا une facture ولا une bonne commande, etc. on peut le faire. Alors donc في هاد la facture par exemple nous avons le nombre d'objets, le nombre de fruits, la référence, le fruit, le prix. Alors انطلاقا من la référence، هاد les références كنعرفوها تنعطيو la fonction recherche V كنعطيوها la référence، وهي غادي تكلف لنا باش تعطينا le fruit correspondant et le prix correspondant. Donc dans la cellule dans la cellule C2, on va chercher donc le fruit correspondant à la référence 4792. Alors, donc, qu'est-ce qu'on va écrire dans la cellule C2? On va écrire recherche V. On va donc partir de la valeur de B2 اللي هي 4792. وغادي يمشي للإكسل يبحث عليها في هذا سميتو في هاد لا بلاج اللي هي G2I5 faire la plage. ما خليناش كلشي le tableau, sinon on peut prendre tout le tableau. Donc I5 pardon. Alors غادي نقلبوا عليها في هذا. ملي كنلقاوها هاد B2 هو لقيناها 4792. اشنو غادي تعطينا هاد لا ريشيرش؟ غادي تمشي لا كولون نيميرو 2 وغادي تعطينا داكشي اللي كاين في لا كولون نيميرو 2. ولا لا كولون نيميرو 1 لا كولون نيميرو 2 اشنو فيها بنان، لان خصنا لا كوريسبوندونس ديال هذه بنان، وبالتالي عطانا بنان. دون لا سيلول D2 اشنو بغينا؟ لو بري.
ce qui fait donc on va faire la recherche à partir de la valeur B2 اللي هي 4792. يعني ليكسيل غادي ياخد هاد لا فالور ويبحث عليها فسميتو في هاد لابلاج اللي هي G2 G6 هنايا هاد لابلاج كلها الطابلو كله، وغادي يعطينا سكي دون لا كولون نيميرو 4. لا كولون نيميرو 4 فوالا 1 2 3 4. لا كولون نيميرو 4 سي سا. اشنو فيها 1.5. دونك غادي يعطينا لو بري ديال هاد الريفيرونس هو 1.5 هو هنا. الو غادي نشوفوا واحد ليكزومبل اخر اللي هو واضح. نفترضوا ان حارس عام دار واحد بغى يعني سميتو il veut numériser هاد المسألة ديال لو بي دابسونس. المسألة ديال لو بي دابسونس بغى يعني ينظم هاد المسألة. اشنو دار واحد لا ليست ديال جميع التلامذ ديالو اللي هو مكلف بهم، ودار اللائحة ديالهم على حساب هاد اللائحة فيها الرقم ديال التلميذ، الاسم ديالو والنسب والقسم ومعلومات اخرى. انا ما درتش معلومات اخرى. هاد الطابلو ديالنا ما درتش كلشي اللائحة التامة، على اساس انه الا جا عنده تلميذ بغى سميتو ورقة الغياب او البي دابسونس، يكفي باش يجي يسولو يشوف شنو سميتو. الا برر الغياب ديالو غادي يكفي انه يعطيه التلميذ الرقم ديالو هو ليكسيل غادي يتكلف باش يجيب لي السميه ديالو ويجيب النسب ديالو ويجيب القسم ديالو هنايا. ثم يكفي ان يطبع هذه الورقه يعني اللي فيها من السيد الحارس العام المرجو منكم السماح بمتابعه الدروس للتلميذ بعد أن برر غيابه مع فائق التقدير والاحترام والسلام. إذا كيف ذلك؟ أول حاجة هاد الطابلو هذا خصو يكون هاد اللائحة خصنا نحولها للطابلو. أنا راه درت هاد المسألة درت ديجا، يعني خصنا يفو لو ميتر سو فورم دو طابلو راه ديجا في. وهاد الطابلو غادي نسميوه مثلا لائحة ولا ليست باغ اكزومبل ليست هكذا ليست باش تسهل على المأمورية. إذا قلنا غادي ننطلقوا. إذا هنا غادي نجيب هاد لا سانتاكس ديال لا فونكسيون، لا سانتاكس اللي هادي. إذا هاد الاسم باش يجيب لي الاسم في اللائحة اشنو خصني نعطي؟ غادي ننطلق من الرقم ديال التلميذ، الرقم ديالو. الرقم غادي نكتبو الحارس العام غادي يكتبو مثلا M10. باش كنكتب انا ام هنا M10 اللي هو هذا عصام الجراري. ملي غادي ندير اونطري خص هاد المعطيات يجيبهم ليكسيل. باش يجيبهم ليكسيل اذا في هاد لا سيبل خصني نكتب إيكال recherche V. Alors خصني لا فالور شيرشي. لا فالور شيرشي هي هادي. خصني لا فالور qu'on utilise pour la recherche. Voilà. Point virgule. خصني لا بلاج ولا لا طابل ماتريس. لا بلاج هي هاد اللائحة سميناها ليست. يكفي نكتب انا غير ليست هنايا ها هي هنا. بوي لاحظوا ان الاكسيل دار عليها واحد العلامه، ندور لها العلامه بوين فيرغول. بوين فيرغول ماشي فيرغول. بوين فيرغول اشنو خاصني لا كولون كوريسبوندونت. انا عندي ام 10 هي هادي. اشنو بغيت انا؟ الاسم. لا كولون كوريسبوندونت يعني هاد الاسم هذا فاش كاين في لا كولون نيميرو 2. ها لا كولون نيميرو 1 هي هادي، لا كولون نيميرو 2 هي هادي. اذا هاد الاسم عصام كاين في لا كولون نيميرو 2. غادي ندير 2. ثم انا بغيت سميتو لا ريشيرش تعطيني هاد عصام وما تعطيني شي حاجه اخرى.
Ce qui fait غادي ندير هنا 0 ونسد لا بارونتيز. فوالا دابا عطاني عصام. ممكن ندير هاد العملية 3 المرات، أو أن أقوم ب بهاد الانكريمونطاسيون، السيغي انكريمونطاسيون اللي شفنا فيما قبل. ولكن قبل إلا بغيت ندير هاد الانكريمونطاسيون باش نكوبي هاد لا فورميل نحو الأسفل، خصني نشوف اشنو هما لي شوز اللي خصهم يكونوا فيكس و لي شوز اللي خصهم يكونوا مثلا جي 6 اللي هي هذه خص تبقى ديما مفيكسيه. دونك جو في كليكي وكندير F4 على اساس باش تكون هذه ثابته باش ما تغيرش. فوالا دونك مزيان. الوغ ملي غادي نركوبيها فيغ لو با، هاي عطانا ديما عصام. علاش؟ اشنو خصني نغير هنايا؟ خصني نغير لا كولون نيميرو 2. لا كولون هنايا في هاد 10 عصام، الجيراري خصو يكون في لا كولون نيميرو 3. دونك ندير 3 هنايا. شفتو مزيان. وبالنسبه ل تي سي يعني ترونكوما إل 5، هذا سميتو خصو يكون في لا كولون نيميرو 4. 1 2 3 4 لا كولون نيميرو 4. فوالا إذن لاحظوا أنه إذا غيرنا ودرنا هنايا M15 يعطينا مصطفى أشباني. M15 فين هي؟ 15 مصطفى أشباني تي سي إل 5. إذا أعطينا M3 M3 تعطينا الحسين أصدود M3 الحسين أصدود. إذا هاد لا فونكسيون ريشيرشي سي تري سامبل à utiliser. اللي هو خاص تعرفوها هو أن لا فالور هنايا راه معروفة، سي اون فالور دو ديبار، ولكن كيمشي هاد ليكسيل كيقلب على هاد لا فالور فين في لا بلاج باش هو يعطينا لا فالور كوريسبوندون اللي غادي نلقاها في لو نيميرو دو كولون كونا فيكسي. باغ اكزومبل ايسي كنقلبوا على M3 في هاد لا ليست. ملي تنلقاوها يعني on affiche le contenu de la colonne numéro 2 correspondant le M3. Voilà, donc on utilise la colonne numéro 3. Ici la colonne numéro 4. Voilà. Alors je vous remercie.